كان عمري 3 سنين وخيي على البسيكلات، فجاي صوبي والديركسيون تبعه ما له هاي الجلدة، فات فيي وفتحت بين العظم، صاروا الشباب يشطبوا حواجبهم.